السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله راكم بخير. Bon، ال track last track تاع سكورب اوتونوم، كنت غلط باللي كنت حاسبه هو ال clash على موروكو، mais بعد كي وضحتوا لي في les commentaires وزيدوا شاشة فهموني في الانستغرام وبعثوا لي ال track تاع ديتويش اللي هو diss لل rap marocain. ثم غادي نتلاقوا مور ال intro ونشوفوا السكورب. سكورب موالف ايجو، موالفة هي في الايجو، مش موالفة في ال diss. ما نشوفوا في ال diss. ايا وهانا جينا intro شابة، نقولو صح. سنيك ارت تحت في الانستا، خاصة شي خدمة يروح. المهم ديتويش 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 ديتويش، est-ce que انت متمني ديتويش ولا هما يتمنوا death كي يسمعوا ال track؟ مليحة كي بعثوا لي بال lyrics باش هكا ما نغلطش فيها. À l'aise عايش بكاسي تحت المترو، des cannibales فوقا غير صحاب ال rétro. فيا مايسترو ملي pro، وانا ملي prof تاع الراب، كلامي deep على البترول. نفس الدنيا مكاسي تحت المترو، des canni à l'aise عايش diss اللي كنسمعها مليح. À l'aise عايش بكاسي تحت المترو، À l'aise عايش بكاسي تحت المترو، des cannibales فوقا غير صحاب ال rétro، des cannibales فوق غير صحاب ال rétro. فيا مايسترو ملي pro، وانا ملي prof تاع الراب، فيا مايسترو من les pros، انا prof تاع الراب، كلامي deep على البترول. À l'aise عايش بكاسي تحت المترو، À l'aise عايش À l'aise عايش بكاسي تحت المترو، تحت المترو. يا généralement شغل الحراقة ولا SDF شغل لقيناها شغل كي ال refuge زعما يرقدو تماك تحت في الانفاق تاع المترو. هو قال لك بكاسي عايش بكاسي تحت المترو، بكاسي تحت المترو، des cannibales فوقا غير صحاب ال rétro، des cannibales فوقا غير صحاب ال rétro. Des cannibales، cannibale اللي ياكل لحم البنادم، هاد les cannibales هما صحاب ال rétro. ال rétro c'est ال reflet. تما انا سكورب rappeur عايش بكاسي تحت المترو. métro c'est underground، انسان underground عايش بكاسي، بكاسي mais ماشي ب façon كاس تاع شراب، كاسي عايش بالراب. سمعنا انسان عندي الراب عايش بيه شغل حد يحد روحي. الفوقا les cannibales صحاب ال rétro قاعدين يبيكو في بعضياتهم وياكلوا في بعضياتهم هكا normalement. فيا مايسترو، فيا مايسترو، مايسترو كيما par exemple مايسترو من les pros. مايسترو هو اللي يدير par exemple في اوركست، هو ال chef d'orchestre. مايسترو يدير لهم هذيك هكا وكاع. وفي الراب MC هو لا هو master of ceremony، ما تجيش مايسترو صح من les pros. فيا مايسترو من les pros، وانا من les، انا من les profs تاع الراب. تما سكورب، وا سكورب انسان underground، mais هو ماشي underground، underground تما نقولو underground parce que ما راهش connu mondialement، راك فاهمني. Mais نجمو نديروها باللي تاني شغل انا انسان عايش شغل طالب لهنا، شغل انا ندير راب طالب لهنا، ما خصنيش الحس، ما خصني ندخل في des conflits مع des rappeurs ولا مع ناس، خاطش الفوقا صحاب les cannibales صحاب ال rétro ياكلوا في بعضياتهم ودايرين كاع كيف كيف، وكي قال الكاس هما ما يرفدوش كاس، ماهمش رافدين الراب، راهم غير يهردو، فاهم؟ ماما كيما هكا. وهو pro و prof، ال prof يجي كما حنا نقولوا تلقاها انسان wise و c'est vrai في كلامه. سكورب مين يرابي، خاطش لا كان par exemple هذا diss track، راك تشوف كيف راه يرابي calme، خاطش ال maître وقيلا هو قالها في غنية من اللي سمعناهم توالا، قالها في سموغر، قال لك اودي نرابي calme عفسه كيما هكا. تلقاه ال prof، تلقاه في وقت الزعاف، تلقاه هو calme، يهدأ الحية ويعرف كي يخمم، فاهمني؟ prof تاع الراب، كلامي deep على البترول. كلامي deep على البترول، شغل من يديروا تنقيب على البترول، يحفروا لتحت، حفروا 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 حفروا، par exemple نقولوا 600، 700، 800 متر تحت الارض، بصح سكورب كلامه deep، deeper على هاد les mètres هادي، معناتها كلامه يلي تحفر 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 باش تدي le bon sens. نفس دين يمات النيترو، نهار نجي تروح خمسين تيقرو، يعيش في syndrome سيترو، روابا نجحو اليوم في ليترو، الغيترو لوخوه سيطرو، عندهم des trous سيترو، نفس دين pro انا les rétros. مترو des cannibales فوقا غير صحاب ال rétro، فيا مايسترو ملي pro انا ملي prof تاع الراب، كلامي deep على البترول، نفس دين يمات النيترو، نهار نجي تروح. نعفس دين يمات النيترو، نهار نجي تروح، انا بعيد عليكم، بعيد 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 عليكم، بصح نهار اللي نجي انا شغل سكاتكم هو الحضور تاعي، calme. خمسين تيقرو. امسين تيقرو يعيش في syndrome. يعيش في syndrome سيترو، روابا نجحو اليوم. سيترو، روابا نجحو اليوم في les trolls، صحاب ال rétro. فليترو الغيترو لوخوه سيترو، عندهم des trophées دام. فليترو الغيترو. روابا نجحو في خمسين تيقرو، يعيش في syndrome سيترو، روابا نجحو اليوم في الروابا نجحو اليوم في les trolls، trolls كيما انا في بريك بين نسميها psycho trolls، نترولي غير التعقان والتمنيك، فهمني؟ هذا فاش نجحو، ما كانش sujet intéressant، ما كانش thème، ما كانش كيما نقولوا خدمة فيها création زينة، ما غير trolls، غير طز. غير troll، غير troll. غير troll وخوه، غير troller، ما اسمها هادو ما همش شغل des comédiens، ما راهمش des rappeurs ولا des MC ولا des comédiens. خوه سيطرو، عندهم des trophées. عندهم des trophées، عندهم des trophées، قصده par exemple donc كي سكورب هاد ال track راه diss الراب marocain، تسمى راه يبيكي فيه، راه يهضر على بيجي، بيجي دون بيج، مش عارف ديزي دروس دخل فيها، شكون تاني نعرفه، نعرف مسلم ما دخلش وقيلا في ال beef هذا، حليوة هذاك، حليوة ثاني اللي عندهم des trophées، تلقاهم شايعين وكدا ودايرين ومسنين مع des prods وفاهم. دام عايش ال beef في البيت، ديما في البيت خبيب، انا في الراب خبير، ستيلو نيكار خبيل، شبيك لبيت جدو الغيترو لوخوه سيطرو، عندهم des trophées دام عايش ال beef في البيت. عايش ال beef في البيت، هو عايش ال beef غير في شون، غير في داره، غير ال beef عايشه غير تما، في برا ولا غير تم في الانترنت، فاهمني؟ بيت ديما في البيت خبيب، انا في الراب شكون اللي ديما في البيت خبيب؟ بيت ديما في البيت خبيب، انا عايش، هو عايش ال beef، ال beef هذا ال beef اللي صرا عايشه غير في دارهم، وكي يجي فوق البيت خبيب يطرد غير امامي، فهمني؟ يدير وكذا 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 وكذا، قال لك بصح انا سكورب في الراب خبير، ستيلو ينيك ارخابيل، ارخابيل مجموعة من الجسم، مجموعة من الجزر المتقاربة، ارخابيل بس ستيلو يفركش ما الجزر تما كاع هاد les rappeurs، كاع les rappeurs marocains c'est des ارخابيل، يفركتهم غير بستيلو. في الراب خبير، ستيلو نيكار خبيل، شبيك لبيت جيت لبيت ربيت البيت. شبيك لبيك ماجيسن. بيت ربيت البيت. شبيك لبيك جيت لبيت ربيت، شبيك لبيك جيت للبيت، جيت لبيت، لبيت النداء، واجب الوطن. شغل كي parce que على حسب ما اسمع، كنت نسمع شغل هما دخلونا، شغل ما قعدتش راب، وصلت كاع عايرة والمعايرة لل président وللشهداء والصوالح. يقول لك هو سكورب كي soldat لبيت، شغل جيت لبيت النداء تاع الوطن تاعي اللي هو الراب DZ، ربيت. لبيت ربيت ال pig وال bitch. ال pig وال bitch وال snitch ثلاثة. ال pig قادر تكون على ال big، parce que ال pig هو حلوف، خنزير خشين هكا، فاهمني؟ ال bitch وال snitch. bitch وال snitch وخر ميت في البير، oops. هو خار ميت في البير. سلف لك قرض، دير لك les cours غير ف l'inspi، هنيك ما تكتب قرن في الم يا لك les cours. سلف لك قرض، نديرك les cours. غير ف l'inspi. في l'inspiration، غير في l'inspiration، زعما ما غاديش فاهمني؟ هنيك ما تكتب قرن. مهنيك ما تكتب قرن، قرن وانت تكتب وقرن قادرة تكون. هما يقول لك احنا الحضارة تاعنا فيها قرن و200 عام، راك فاهم؟ قرن في المغرب، نفتح لك فرع ديال الراب ونجيك لل DBF كل سمانه، ندير لك فرض في التاريخ ندير. او يا مزيان، ما كنتش réacté وقت ال beef هذاك، مزيان بالك نتوما تعجبكم l'analyse تاعي، بصح مزيان ما كنت خاطش هاي فلقهم يا ربك. الراب. في المغرب نفتح لك فرع ديال الراب، تولي annexe، parce que فرع هو annexe ولا point de vente ولا فاهمني؟ PDV. عندك annexe تاع سكورب، تجي تشري الراب ونجيك لل DBF كل سمانه ندير لك فرد. DBF normalement لا ما رانيش غلط، DBF c'est studio في المروك، لا ما رانيش غلط، كاين ستوديو في المروك اسمه DBF، MMC Moroccan Music كذا. نجيك لل DBF كل سمانه ندير لك فرد. ونجيك لل DBF كل سمانه ندير لك فرض في التاريخ، ندير لك سرد على الاسلام وعلى الارض. عادي انا كنجريك parce que كترابي بالعرض، تليفون مربوط في سرد على عجبني ما يرابي باللهجة تاعهم مغربيه. Bon دروك ال beef كمل، لا ماش خاصنا beef مع المراركه وكذا، ماشي ماش خاصنا زعما، ما ça y est ماش وقت صوالح. Donc اللي artiste يمد حاجه، انا en tant que ك réacteur وكاع ماذا بيا نشوف خدمة شابه في الراب marocain، عادي normal. هو artiste قدم projet rappeur، انا العلاقة بيني بين rappeur par exemple سكورب ولا دون بيغ ولا ما على باليش هي ال projet اللي طلقه. ماذا بيا انا نتمتع، وماذا بينا كي تكون كاينه la concurrence، ماشي ال beef، la concurrence لا كان في الراب DZ ولا بين راب تاع خاطر parce que اي جماعة شغل هاد ال beef normalement اللي صرا بيننا بين المغرب يدخل في التاريخ، parce que كاين beef بين rappeur و rappeur، beef بين clan و clan، بصح beef بين des rappeurs من بلاد و des rappeurs من بلاد واحد اخر c'est totalement différent، راه اكثر من ماتش تاع بولا، تفهمني؟ غير la communauté تاع الراب ناقصه، كون جات communauté تاع الراب كيما تاع بولا تشكيها، فاهمني؟ بصح ماذا بينا تكون la concurrence. دوك سكورب يخدم حاجة شابه، يسمع par exemple rappeur من المروك تاني يخدم حاجة شابه، فاهمني؟ هاد زيادة للراب. ولو جاي كي راني réagir، ماشي نكلاشي في المغاربة لاني بالعاني ولا كذا، باش نكونوا متفاهمين. دير لك les cours غير ف l'inspi، هنيك ما تكتب قرن في المغرب، نفتح لك فرع ديال الراب ونجيك لل DBF كل سمانه، ندير لك فرض في التاريخ، ندير لك سرد على الاسلام وعلى في التاريخ، ندير لك سرد على الاسلام وعلى الارض. كيما déjà بين قال له بلا ما نعيك زعما تكتب قرن في التاريخ السرد، ندير لك سرد على الاسلام وعلى الارض، parce que التاريخ فهمني احنا وشغل احنا والمراركة عندنا شوية واحد l'indifférence في هذا ال problème تاع تاريخكم وتاريخنا وتاريخنا وتاريخكم، فهمني؟ ندير لك سرد على الاسلام وعلى الارض. الاسلام داخله فيها شوية تطبيع. داخله فيها شوية كما حنا نقولوا صح فلسطين، وعلى الارض الحدود وال territoire وقضية تاع الصحراء وكذا، فاهمني؟ راني analysé، ماذا بيا ما يصراش الحياة. الارض عادي، انا كنجريك parce que كترابي بالعرض. عادي، انا كنجريك parce que كترابي بالعرض. سميت مربوط في المخزن éléphant. فون مربوط في المخزن يحكي معايا بلغة الكر، صاحبي الرابا. لغة الكر. الديانة نتوما سنة بالعرض. éléphant مربوط في المخزن يحكي معايا بلغة الكر، صاحبي الرابا وكي الديانة نتوما سنة محنا فر. رابو كي الديانة عندكم سنة محنا فرد. قليوة شايفك خليط انت يا زوج شغل سردوك وما انا نتوما سنة محنا فر. القليوة شايفك خليط انت يا زوج شغل سردوك وممزوج بزوخ. شايفك خليط انت يا زوج شغل سردوك وممزوج بزوخ. شيت تتحب الليواط ولينيكك بالصيواط، نهار حبيت تنتحر رفدك في المغرب ديواك بيوات يو وانت. ولينيكك بالصيواط، نهار حبيت تنتحر رفدك في المغرب ديواك بيوات يو وانت. ولينيكك بالصيواط، نهار حبيت تنتحر، نهار حبيت تنتحر رفدوك في المغرب ديواك. ينتحر بغى نهار حبيت تنتحر، قصده ماشي ينتحر réellement parce que رفدوك ديواك. بغيت تنتحر قادر اي واحد وجوارينك صحابك، فاهم؟ اذا كان رفدوك ديواك تما نهار اللي بغيت تنتحر، نهار اللي ديسيت، نهار اللي بيكيت rappeur algérien مش عارف شكون الاول، وقيله ديدين، لا مانيش غلط، وقيله كي بدات مع بين ديدين وحليوه. لكن شغل مهم نهار الانتحار تاعه هو النهار اللي حليوه بغا يخرب في ال rap DZ، في les rappeurs algériens مع اللي بدا فيهم الاول، parce que من بعد كاين كل واحد يديه النيف على ولد بلاده، c'est normal. وما دخلوا البيك كدا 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 كدا، وحنا دخلوا فيها ديدين تراب كينغ سكورب كاع كلاشيو، فاهمني؟ اسمع هذا هو يوم الانتحار تاع حليوه. رفدك في المغرب ديواك بيوات يو وانت بي، وخطيك من الديزاد، خطيك من لعب البريز. voilà نيشان نيشان، be what you want to be، كون جاك بيتكم، خطيك غير من ال rap DZ، خطيك من لعب البريزات. بريزات لعب البريزات، c'est quoi لعب البريزات؟ البريزا تلعبش بالتريزين تي. رفدك في المغرب دي parce que كي تخرب في بريزات يعني شغل انتحار. ديواك بيوات يو وانت بي، وخطيك من الديزاد، خطيك من لعب البريزات، عاود بدل البريسات، عاود تكري، عاود بدل البري ريسات، كمل غني للموصاد، ما كاش الحوار معانا كاع، ما كاش الفريوار. كري تبي وخطيك من الديزاد، خطيك من لعب البريزات، عاود بدل البريسات، عاود بدل البريسات. البريسات c'est البريسات شغل كيما في ال jeu كاين preset، جور ماشي setting، preset، presetting ترد كلشي par défaut ما يولي كيما كنت. عاود تكري recette، كمل غني لل عاود كمل، عاود خدم les recettes، recette كمل، عاود كري recette، روتيني اليومي وداك تمني، كمل غني للموصاد، غني للموصاد، ما كاش الحوار معانا كاع، ما كاش الفريوار، ما كاش الحوار معانا كاع، ما كاش الفريوار، فريوار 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 فريوار. جو ماشي غادي كيما حنا نقولوا معانا حنا les rappeurs algériens، surtout la mentalité algérienne. كنت بيكي واحد فينا ما غاديش تكون غير كلاشيني ونكلاشي، غادي يكونوا فيها بزاف صوالح لي يضروك، دخلوا نخشولك في الزقاق، في كيما قالها في الغنية في زقاق الراب. هذا غير intro غير توشي ريكطال، ماشي تاع diss track، هادو لي ريمبارك، ماشي في ال secteur حنا niveau كبار، نذبحو في سكات نحرقو بالهكتار، تاع عبدو secteur حنا niveau كبار، نذبحو في سكات نحرقو بالهكتار، نذبحو في سكات نحرقو بالهكتار. هذا حبس عندها هادي parce que سكورب تعودت عليك، شغل فهمت عقليته كي يخمم كي يكتب. ايا نذبحو في سكات parce que سكورب ماش le genre اللي كان قادر هاد السطر كاع ما يقولهاش. سكورب ماش الانسان اللي لصق برك، وماش الانسان اللي كيما حنا نقولو يدير حاجة random بانت لك نزيد نبينو بلي حنا مقودين. نذبحو في سكات. العفسة اللي صرات تاع سمير ديكا وقت الهواري بومدين الله يرحمه، وين صرات واحد العفسة، واحد عسكري دخل في كازيرنا زط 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 زط. وجاو فايتين حسب بومدين بالودن ولا شعر، قال له رسلناك على حاجة درت لنا dégâts. تعبدو stories ال rôle ديال سيمبا، بالصوت فيوري بالراب لينكين بارك. تعبدو stories ال rôle ديال سيمبا، تعبدو stories وعندهم بعض الخرافات تاع شفنا في القمر وكذا. ال rôle ديال سيمبا genre توما هما اسود الاطلس، راك فاهم؟ توما هما ربها في North Africa. عبدو stories ال rôle ديال سيمبا، بالصوت فيوري بالراب لينكين بارك. فيوري normalement c'est membre من لينكين بارك. لينكين بارك نعرفهم بصح ما نعرفش les membres. لينكين بارك فاهمني زعما في الصوت توما فاهم. jamais تكومباري هاربين كي يوسين بولت. jamais تكومباري، قال لك نحبس على النيترو هاربين كي يوسين. زير في ال culture عقلية بيجي وباك. تسير في ال culture تاع الراب عقلية بيجي وباك. Culture عقلية بيجي وباك. Nigga. Yeah. What's up with the buff؟ Bricolage في بيت نجيب بيك نوطات. What's up with the buff؟ What's up with too tough؟ Bricolage. Bricola وقال السيد اللي كتب lyrics باش يدير R حدا T. Bricolage بيت نجيب بيك نوطات. هما what's up زعما يدي دو طاف يجي بريكولي فوق البيت. كولاج في بيت نجيب بيك نوطات. نجيب بيك نوطات. طفيت retard shit oui coupable ma vie في الاوطاج صحيت في هالبيستونا. Pistolero فريستو كاو في دريليكس توباك تغيظ ذيب نيك je passe. فريستو كاو في هالبيستونا. Pistolero فريستو كاو في دريليكس توباك تغيظ ذيب نيك je passe. غير البيطاس في ال beef غير البيفاس غيرني كان الراس نغير جيب لي كاس. فبلي فوق بلار visionnaire بلاك نطير في السما تشوف غراب كاستيوني في نراك نسين قطفوه جيب بوطا مهم الاس كاسين الاس كاسين. سير بيطاو في دريليكس توباك تغيظ ذيب نيك je passe. ذيب نيك je passe شيك شغل ما خسرش عليه الديب، ما خسر عليه والو. غير البيطاس في ال beef غير البيفاس. غير البيطاس في ال beef غير خدمو غير فاس بيس. غيرني كان الراس نغير جيب لي كاس. فبلي فوق بلار فابلي فوق بلار visionnaire بلاك نطير في السما تشوف غراب كاستيوني في نراك. كاستيوني في وراك واش النيف نسين قطفوه جيب بوطا قطفوه جيب بوطا تاع الكا وادو هاك. فبلي فوق بلار visionnaire بلاك نطير في السما تشوف غراب كاستيوني في نراك نسين قطفوه جيب بوطا مهم الاس كاسين. ناسيين شغل ما عندهمش النيف وضحكوا علينا وكذا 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 وصرا problème تاع الغاز شوار ياكل جيب بوطا تاف الاس كاسين. The fuck صاي شكون هذا؟ سكورب كلاريتي كملنا مع هادي. The fuck انسان ما يليقش سبيكا سكورب ما يليقش سبيكا fuck كي دار له كي دار له. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو الشاشرة وتعجبوني من هكا même نتوما تمدوا لي des infos ما يكونش على بالي بيهم ولا تكونوا لي عفسه normal انا ندير réaction السمعة الاولى فهمني. راكم فلاشي عند خوكم هادي اللي نقولها لكم. هيا peace out.